السلام عليكم المتتبعين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة واحوال طيبة. نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. اليوم اخواتاتي نشارك معكم هذا الفيديو هذا، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. غنشارك مع خواتاتي الهرقمه اولا الكرعين، كل واحد واش تيقول لهم. صراحة الله تيجيو بواحد الطريقة زوينة وساهلين، كيجي واحد المريقه معلكه، كيجيو فنين. دوزوا معايا خواتاتي ان شاء الله دابا المكونات وطريقه التحضير، وكملوا معايا هذا الفيديو حتى للتالي. وشكرا للبنات كاملين اللي كيسولوا فيا على هاد الغيبة الطويلة اللي غبت عليكم. صراحة الله شكرا لكم بزاف بزاف، والله يخطيكم عليا. صراحة الله ضاع ليا التليفون ديال التصوير، هذاك الشيء باش غبرت عليكم. ودابا كنصور على التليفون ديال ولدي. نتمنى ان شاء الله ما نغبرش عليكم هاد المرة، لان صراحة الله ملي كيضيع عليك التليفون صافي راه ما عندك ما ديري، تبقاي تقولي راكم عارفين دابا التليفون ما يمكنش شي واحد يعطيه ليك، كل واحد شاد تليفونه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. وجيت دابا ان شاء الله نطلع ليكم، وتوحشتكم بزاف بزاف كما توحشتوني، كما كتخليو لي الكومونتيرات كتسولوا فيا، الله يسول فيكم الخير. ودوزوا معايا دابا ان شاء الله نشارك معكم الغديوه ديالي ان شاء الله. عندي اخواتاتي هنا الهرقمه من طبيعة الحال مغسوله ومقاده. هنايا عندي الحمص في الزكت هكا في الليل تبارك الله، هكا رطاب ما شاء الله. وهنايا خواتاتي الهرقمه راه هكا كنديرو هكا طريفات صغار تبارك الله. الجزار قادوه لينا هكا طريفات فنيين خواتاتي، راه قاديناهم هكا في الدار وديناهم عند الجزار قطعهم صافي. وعندي هنايا خواتاتي البصله، راكم عارفين الهرقمه كتبغي البصله باش تجي المريقه خاطره. عندي الربيع، عندي الثومه، وواحد جوج مطيشات هكا محكوكات. دابا ان شاء الله غادي ندوز للطريقة وخليكم معايا خوتي. وشكرا لكم بزاف بزاف، والله يخطيكم عليا. ونتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم. وهكا صراحة الله كلشي الناس كيعرفوا يطيبوا الهرقمه هكا، البنات هكا اللي مازال صغار ولا الرجال، علاش لا هما هكا اللي في الغربة، علاش لا يتوحشوا هكا هاد الشيوات هادو كيتوحشوهم. صراحة الله تيبغي الواحد يوجدهم، والبنات هكا تيكونوا مبتدئين. صراحة الله الطريقة راه زوينة وكيجيو معلكين. عندي هنايا تبارك الله الهرقمه هكا شوية كثيرة، عندي جوج صافي. درت فوقهم البصله وغادي ندير الحمص. صراحة الله في الاخر غادي نبدل هاد الكوكوط، ما هزت ليا صراحة الله، واخا عييت هكا ما نقادد فيها. تبارك الله واحد الكمية كبيرة، عندي هنا كيلو ولا ربع ديال الحمص مع ديك الهرقمه ما هزت لياش صافي. غادي نزيد عليها دوك جوج مطيشات هكا. شي مرات خواتاتي كندير مطيشه في الهرقمه وشي مرات ما كنديرهاش، صراحة الله راه كتجي زوينة صافي. غنستف هذيك الهرقمه اللي باقا عندي كاملة هكا، واخا هكا عييت ما نقادد فيها، ولاني ما هزت لياش هاد الكوكوط. وغادي نضيف دابا ان شاء الله التوابل ديالي ان شاء الله. ديك البصيله اللي بقات غادي نضيف الربيع، اللي تيبغي هكا الهرقمه معسله يقدر يزيد الزبيب هكا، غير غسلوه هكا بالماء يحيدوا دوك العويدات صافي، وراه ما هي طيب مع هكا مع هكا الحماص ومع الهرقمه، لان تبارك الله صغيرة دغيا طابت، والحمص حتى هو فازق. دابا ان شاء الله غادي ندير التوابل ديالي. وجربوا خواتاتي هاد الطريقة والله العظيم لا كيجيو فنين. ما غنكثرش الزيت لان هما تيكونوا راكم عارفين ميدومين، تيكون فيهم هكا داك الجيلاتين تيكونوا معلكين. عندي هنايا خواتاتي البزار، هادو هما التوابل اللي ضفت فقط، ما زدت عليهم حتى شي حاجة. وجات تبارك الله المريقه خاطره وملبيه جاو فنين. عندي هنايا هاد الخرقوم، وسكينجبير من طبيعة الحال، كمون، شوية القزبر حبوب، انا كيعجبني هكا في الطياب كيجي زوين. وعندي شوية الفلفل الحمراء والملحه من طبيعة الحال. هادو هما التوابل اخوتي اللي ضفت صافي. دابا راه غادي نقلب اخواتاتي هادشي فواحد الكوكوط عندي كبر من هادي، لان صراحة الله ما ملي غادي نضيف المرقه ما غاديش تهز ليا، والحمص راكم عارفين تيبغي المرقه فاش يطيب. الكمون انا راه كيعجبني وراه تيجي زوين. شوية خواتاتي ديال الزعفران ضروري باش يجينا داك هكا، راكم عارفين ضروري منه باش ما تجيناش المرقه بيضاء. صافي راه درتو فهاد الكوكوط كبيرة. صافي دابا كنحاول هكا نقادد وغادي نمرق ان شاء الله، وغادي نرجعها العافية مهيله حتى كتصفر، وكنخلي العافية مهيله باش كيطيبوا على خاطرها. ضروري خواتاتي كديري الماء الكافي صافي باش ما كتبقاش تزيدي، لان الحمص ضروري كيبغي المرقه. وغادي نخليهم ان شاء الله يطيبوا ونتلاقى معاكم. هانتوما خواتاتي دابا طفيت عليهم هكا راه مازال فيهم ديك المريقه، وتبارك الله الحمص اخوتي طاب، الهرقمه حتى هي طابت تقريبا، خليتهم واحد نص ساعة العافية مهيله. الا جهدتو اخواتاتي البوطه راه تتوكح الكوكوط وكتبقاي تزيدي في الماء، المريقه ما كتجيش هكا معلكه وما كتجيش زوينة. صافي دابا غادي نسد عليها واحد شوية صافي، وغادي نطفي عليها باش غير شوية هاد المريقه تنشف، لان راكم عارفين تتكون المرقه هكا فيها الحمص للقطنيه ضروري خاص نخليو شوية ديال المريقه. وصافي دابا غادي نسد عليها ان شاء الله، ومني غادي طيب هانتوما معايا. هانتوما خوتي المريقه ديالي كيفاش جات، يا سلام جات معلكه، جات لذيذة خواتاتي كتحمق ما شاء الله. المريقه خواتاتي جات ملبيه، جات فنه، والهرقمه خوتي راها طابت صارت زبدة، والحمص حتى هو طاب تبارك الله كما كتشوفوا. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم وما نشهيش خواتاتي، وشكرا لكم بزاف بزاف والله يخطيكم عليا. نتمنى هذا الفيديو هذا تبارطاجيوه، الله يسهل عليكم، خليوا لي اللايكات وكومونتيرات زوينة اللي تحفزني، وشكرا لكم بزاف بزاف. وسمحوا لي اخواتاتي اللي ما كندخلش عندها تسمح لي بزاف، صراحة الله عاد غادي نبقى ندخل عندكم. اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. والسلام عليكم وفي امان الله.